تحية لخوتي، السلام عليكم. الكلام اللي باغي اللي فرحني كسمعته وفرحت فيه بزاف هي الحمد لله. علاش كنقول الله ينصر سيدنا، الله ينصر جلالة الملك اللي حيد علينا واحد الحقرة كتحقروا فيها الآباء ديالنا والخوت ديالنا، وكأعلى إفريقيا كاملة. نشكر جلالة الملك محمد السادس نصره الله، الله يخليه والله يطول ليه العمر، اللي خرج لنا المستعمر من البلاد ديالنا وما خلاش كي كما كان حقروا الآباء ديالنا والجدود ديالنا، والحمد لله رجع لينا الاعتبار جلالة الملك نصره الله، الله يخليه للقوة. ما كنقولوا ملك افريقيا وملك الفقراء وملك الدراوش. وخا بعد الخونة اللي كينهبوا من الاموال للدولة، بعد انا ماشي ديما حاسب الملك بالقوة ديالو بكل شيء بدون نفاق ولا. الحمد لله حنا شجناء سابقين، شجناء الدخل الحمد لله كيعترفوا بالملك، كل شيء كيعترف بالملك، خطا الخونة، خطا بعد المرتزقة، واخا كيتصارفوا بالدرهم ديالنا، الدرهم ديال المملكة، واخا يديروا باش يتقواو كيبقاو هما خونه واشهارات كنعرفهم انا. ولكن كنشكر جلالة الملك اللي ما حدرش الراس فرنسا وهاد الرئيس ماكرون، حيث كيشتم بالاسلام وكيحقر العرب وكيحقر المسلمين. الحمد لله شو القوة ديال جلالة الملك، ممنوع هذيك المساعدة ديالك كلها وعطيها لهذوك المرتزقة اللي كيدعم باش حنا ينوضوا الفتنة وباش دايرين. عطيها لهذاك الحولي ديال التبون، لا هو ولا شنقريحة ولا هذاك الخامج ديال اللي مثل راسو حاكمين على عباد الله مستغلين بالجوع وبالجفاف. اعطيها ليهم هذوك اللي حاكمين على دوك خوتنا الصحراويين اللي شادينهم محتجزينهم لما لا ضو، اعطيها ليهم هذيك المساعدة. دولة المغرب قوية الحمد لله من جميع ما يكون، ماديا ومعنويا وفلاحيا وبجميع ما يكون. ما كتسناش من عندك المساعدة وما كتسناش كخطاطفوا لنا الاباء ديالنا. بسيبتي انا راه غادي جاي وغادي غندير معاهم الحوار وغنبه كل هذيك الامة اللي كانوا مستغلينا، استغلتوا ارضنا صحة وخطفتوا لنا والدينا وديتوهم العسكر باش يتحاربوا، باش تبقاو مستغلين القوة ديالكم. الايامات هي كلار وتقويتو كانت الديكتاتوريه اللي ما كيامنوا لا باسلام لا بقران، ممنوع الدم باغيين يبقاو. ولكن الحمد لله جاية ليهم وجاية غادا تجوع عند فرنسا وغادا تبهدل، ولكن جات في هاد المجرم، هاد المشرك، هاد الطاغوت اللي باغي يترك القرآن. هادو هو الفرعون. بحال كيسبوا اليهود، اليهود مالهم مساكن، ما مدينة ما كيحاربوا لك دين، ما كيحاربوا لك حتى شي حاجة، ما محاربين لك، ما كيدخلوش معاك للديانات. هذا بغى يترك وبغى يدير الاشهار باش يمدنا المساعدة ويمد الماما. لا هو ولا هاد رئيس العصابة اللي حاط، هو اللي باقي حاكم، هو الدزير حاكم شعبها، وكيقول لك حنا الاغنياء troisième في العالم، بما حنا من البترول والشعب كيموت بالجوع. حنا ما عندنا لا بترول لا والو الحمد لله، والشعب ديالنا واكل شارب، ما خاصنا حتى شي حاجة. يجي وقت الزرع كلشي كيوجد. شو الحمد لله العالم كيتضام مع المغاربة والحمد لله. وكنعاود نشكر جلالة الملك اللي ما حضرش الراس، اللي القوة ديالو، الله ينصرك، الله ينصرك ولا الله اللي ناصرك. والحمد لله بعدا هادوك هما الصهاينة اللي مستغلين الافارقة، مجوعينهم ومخليهم مستغلين الذهب ديالهم والفوسفات ديالهم والبترول ديالهم ومجوعينهم وكيمصوا في الدم. هادوك هما الكفار. الجزائريين اللي كنتوما كتشتموا في اليهود، اليهود باش مقربين؟ اليهود ما مقربينش. هذاك هو اليهودي الكبير اللي هي هاد فرنسا هي والجيش ديالها، ومستغلين افريقيا ومدعماها ودايرين هذيك، حاطين لي هذيك العصابة ديال جنوب افريقيا، ومدعمين ليها لهاد الجزائر باش تبقى حاكمه ودايره من عندها، حيت حاكمه. لا هو هاد التبون شكون اللي نجحو؟ راه هما اللي حاطينو، هما اللي حاطين العسكر ومدايرين هما هذوك وبقاو يستغلوا. ولكن انا بغيت الشعب ديال الجزائر ينوضوا يديروا كيما الشعب ديال تركيا، نهار اللي بغاو يديروا انقلاب استولوا الشعب مواطنين، استلوا على كاملة هذيك الاسلحة وهذوك الدبابات، وهذا هي اللي بغيت ينوض الشعب الجزائري باش ياخذ حقه ويشوفوا داك البترول اللي هو وهذا الغاز اللي كيخرج وكيقول لك حنا هما الاغنياء، حنا ال troisième. هذا كيشرح الرئيس ديال الجزائر كيقول لك حنا ال troisième في العالم ولا في العرب، ولكن الشعب ديالك كتجوعيه، علاش خانقيه؟ الناس كتهاجر وكتهرب. كانت ال troisième راه خاصك عرفتي الدول العربية اللي عندها البترول وعندها الغاز، راك شتي كي دايرة الدولة ديالو فين وصلات، حيت ما مستغلاش فرنسا، حاكمها فرنسا. شو كي دايرين المدن عندهم، شو القصوره، شو البشر. بغيت انا كاع هاد الدولة، لا سعودية لا امارات لا قطر لا عمان، شو الحمد لله كي دايرين فين واصلين. ما عمرنا سمعنا المجاعة ولا شي واحد خارج كيدوي. حنا لا خرجنا كنتاقدوا هادوك المسيرين ديال بعض الاحزاب، ولكن كنشكروا الملك ديالنا حيت كيعطي مدعم، ما مخليش شي حاجة للشعب، كلشي الماكلة لهنا، الحقره ممنوع، حتى حاجة ما كاينه. كاينين البعض الاشخاص اللي كيمثلوا الاحزاب وكيسرقوا ما كيلبيوش الطلبات ولا يوقفوها مع ديونهم ويخلوا للناس الاخرى. ولكن الملك ديال كلشي الحمد لله، ملك البلاد الله ينصرو، هاي اللي كتنوض وكديروا داخلين مع مرتزقة كتخلصكم وكتقولوا عياشه ولا شنو. وراه ملك ديالنا كيلحق لنا القوت، خلينا لهنا. عفوا خوتي، راه الملك ديالنا الله ينصرو موفر لنا اي حاجة وخدام خدام الله ينصرو، الله يطول ليه العمر، خدام. الله ينصر سيدنا والله يطول ليه العمر والله يخليه لينا. كحنا مغاربة كنفتخروا بحال هكا يكون ملك عندنا وما كيحضرش الراس. وحنا كمغاربه نفسنا، حنا كمغاربه رجال، حنا كمغاربه كنموتوا على الوطن ديالنا وكنبغيو الملك ديالنا، والملك ديالنا ما كيغدرناش. وما كينافقناش، ولا كان قال اي خطاب قالو كيتنفذ، ماشي باش تشوفوا بحال هذاك ديال الجزائر شحال كيكذب، شحال كينافق. ها هو قال لي دخلنا البريكس، ها هو قال لي دخلنا لا، ها هو قال لي لا، ها هو قال هادي، ها هو غادا تجي. شحال ديال الكذوب. حنا مالكنا الحمد لله كشعب مثقف، الشعب المغربي مثقف كبير بزاف، منوع قال حاجة سيدنا كاينه كيتفكر اي مناسبات كيتفكر فيها المواطنين، والله يخليه لينا. ولكن هادوك شي بعض الاشخاص كينهبوا ولا ما كيديروش كيتحاسبوا، والحمد لله كما قال لهم ربط المسؤولية بالمحاسبه، ها هي كاينه، هما وزارة كيتعتقلوا، برلمانيين وكيتعتقلوا، رؤساء جماعات واللي كتبان عليه كيتعتقل. دولة الحق والقانون. ملكنا الله ينصرو مني ما شتش وما شتش المساعدة من عدد الخانزة ديال فرنسا اللي قتلتنا الآباء ديالنا وعذبتنا والدينا وتكرفصوا لنا على مواتنا، هادوك هي الحمد لله شو الملك كيقوي. هاتوما الشعب الجزائري، هاتوما الاشخاص اللي ما كيحبوش الوطن ديالهم، ونهار الاخر راك غتموت، راه ما غادينش يدفنوك، راه غيحرقوك. حنا الحمد لله راه يمشيو معاك ويصليو معاك صلاة الجنازة ويعشيك وكل شيء الحمد لله. واخا تكون راس مالك ما عرفتش شنو هو، يجيبوا القصاري ديال الكسكسو وهذاك وتدفن. انت عيش وسب الوطن ومس بالكرامه ديال سيدنا، راك نهار الاخر ملي غادي تموت راه غيدخلوك للفران، حيت ما غتجيش عندنا، ما تدفنش عندنا، غتدخل تحرق. حنا مخلوقين من التراب وغنرجعوا للتراب، ماشي مخلوقين من التراب ونرجعوا ندخلوا نتحرقوا في النار، حيت انت ماشي ود هذيك الدولة. وعيش عيش وشتب المغرب ودعبك هاد المرتزقة. وشوفوا خوتنا الجزائريين اللي كنحب، الا بغيتو تخرجوا فرنسا اللي كدي لكم الاموال ديالكم وكتقوى بالرزق ديالكم وكتجوع فيكم وحاطه لكم بورتكليات هما اللي كيسيروكم. شو ملك البلاد، شو جلالة الملك محدي فرنسا، ياك تحنا عمرتنا فرنسا كلشي، ولكن الحمد لله صبر الملك وتقوى بالجيش ديالو، بالسلاح ديالو، بالنواوي ديالو، بجميع اي حاجة اللي عنده في السلاح. ماشي هي باركه كتبيع لك السلاح البارد عفوا. هادوك الناس، هادوك الاشخاص اللي مسيراهم فرنسا واللي كانت مجوعه ومستغله، وكما كانت حنا نهبت لنا الفوسفات ديالنا، دخلت لنا اللغة صحة ديالنا باش تبقى تبيع وتشري بينا. ولكن عندنا ملك محمد السادس تقوى عليها المرحوم الحسن الثاني الله يرحمه، وصبر وخلى العزاره، ولا هي اللي فين خلى العزاره، خلى تبارك الله راجل محمد السادس وتقوى، وها هو خرجها، وها هو كيخرجوا فيها من افريقيا، يخرج فيها من افريقيا صح. وبقاو خوتي الجزائريين مستغلينكم. سمحوا لينا، بقاو مستغلين هادو. بغيت هاد ال message يتصنتوا لي خوتي الجزائريين، وديروا بحالكم بحال التواركه اللي ناضوا وما خلوش الشيوعيين يركبوا ويجوعوا ويقتلوا التواركه. تحية للاشخاص، تحية للمواطنين التركيين اللي وقفوا مع الرئيس ديالهم اردوغان المسلم، تحية ليه. بغيتكم تتوما خوتي الجزائريين، الشعب الجزائري، بغيتكم تتوما ما يبقاوش يحرقوكم ويكبوا عليكم بالعافية وبالقمع وبالجوع وبالتعذيب، باش تبقاو ملاهي السياسة، باش تبقاو ملاهينا مع الجوع. هو كيقول لك طبون هذا هو، احنا ال troisième في العرب ولا في العالم ولا. هذه هي اللي بغيت، هذا ال message. كنشوف، شوفوا الملك المغرب ما خلاش باش تعرفوا الملك والمغرب قوي، ما مدش لي يدو لفرنسا. وشو نتوما فرنسا كي باقا مستغلاكم وكي باقا حاقراكم. نوضوا الشعب الجزائري باش ما يبقاوش ملاهينكم على بطاطا ولا على بنانه، تبقاو تاكلوها في التمر يجوعوا فيكم، باش تبقاو ملاهين مع الجوع. السياسة ديال الكفار. نوضوا حاربوا فرنسا تخرج من بلادكم. نوضوا الشعب الجزائري ما يبقاوش يعبئوا فيكم وكيحقدوا فيكم على المغاربة. وهو لاش حبس الحدود؟ باش ما تبقاوش تاخذوا الفكرة من عندنا، وباش ما نبقاوش مضمين معاكم، وباش ما تبقاوش خاصكم يبقاو محاصرينكم. والجلالة الملك الله ينصرو راه باغي الحدود تحل، وباغي الشعب يجي عند الشعب عند خوتو. وشوفوا هما كيفاش حاصرين الجو، حاصرين الارض، وحاصرين البحر، باش ما تاخذوش، باش ما تستافدوش، باش ما تاخذوش. كيقولوا المغاربة اللي جيتو راه غادي يعبئوهم وغادي تولوا نتوما صعاب على هذيك الحكومة اللي حاكماكم. انا اللي كنطلب نوضوا ديروا اليد في اليد مع بعضياتكم، راكم غتبقاو مستغلين وتبقاو محقورين وتبقاو مهمشين وبقاو يجوعوا فيكم. انا اللي بغيت خوتي الجزائريين، شوفوا الملك المغرب كي والو كيزمت فرنسا، وانتم بقى من فرنسا تاكل لكم في الثروة ديالكم ومجوعاكم. نوضوا الشعب، نوضوا حيدوا دوك المسؤولين، هاد العصابة. راه فرنسا هي اللي دايرة وراسكم تخاضوا وتخلص بيه بالقوة الجزائر، تخلص بيه هاد الرئيس اللي حطاتو ولا هاد شنقريحه حاطه هو بقى ليا الموت. ما عندنا شي واحد شي شيباني قد شنقريحه هنا مسؤول، اي جنرال كاينش، كاين الجنرالات باقي هو هذاك كتبقى كيطلعو، كيطلع الملك، كيتيق الاخوان. وهذه تحية الجزائرية الحرار. شوفوا الملك ديالنا واعترفوا بالملك ديالنا، وراه باغي لكم الخير الشعب الجزائري. احنا باش يبين لك الحقره تحيدات والعبودية تحيدات والاستعمار تحيد، الدولة القوية، الدولة المغربية، الملك الحر. عاش محمد السادس، عاش محمد السادس. والله يدل من اللي كيخونوا، والله والوطن والملك، وشكرا لك. وهذه من عندي جلالة الملك محمد السادس، الله ينصرك باش ما تبقاش فرنسا. شوف فرنسا، فرنسا كدي الثروة ديالكم وكتخلص ال chômage ديالها، يقرا ولا ما يقراش. ايوا نتوما الشعب الجزائري يديو لكم في الثروة وكيعطيوها ال chômage ديالهم، وانتوما كتموتوا بالجوع. فيقوا الشعب الجزائري، فيقوا فيقوا. فيقوا الشعب الجزائري، الله ينصركم على هذوك العديان. شوفوا الحمد لله، يا كلشي كتشوفوا ممنوع شي حاجة تجي من عند فرنسا، وصحة تخرج فرنسا باش ما بغات. واخا ودي فرنسا تخلوط الجزائر، تحط ليها بياضك، تحطها ديالها باش الحدود كذا، باش ما نتوما ما تستافدوش. الشعب نوضوا دويو، خرجوا فرنسا، خرجوا فرنسا من بلادكم. الشعب الجزائري راه غتبقاو محكومين وبقاو حاكمينكم هذوك الديكتاتوريين. انا غيور على الشعب، بغيتو ما يجوعش، ما يبقاش يتشاد على العدس ولا على اللوبيا ولا على او تا داكشي. راه عندنا في المغرب مليوح. او شكون اللي بغاة في اي حاجه. والله ينصر سيدنا اللي موجد لينا كلشي وحاط لنا. وشكرا وتحية لكم وتحية لسيدنا اللي ما يرضاش، وراجل راجل تبارك الله، الله ينصرو، الله ينصر سيدنا.